قطعنا ال live شوية وعاودنا ولينا لكم. هذه السلعة زاد جاتنا، هذه السلعة الاولى، هذه ال deuxième quota دوك نزيدو نعطيوها لكم. هذا مدخلينها رايحين دوك يدفعوها. هذه سلعة خشينة 4 طلع أمريكا فيها. لو كان نروحو نزيدو نشوفو السلعة الأخرى. هاي السلعة الأخرى نفس السلعة كيف كيف، اثنين جاو مع بعضهم برك. السلام عليكم. السلام عليكم. تهبط direct شوية تكون شوية عندنا مشكل في الهبطه احنا. عظيم. هاي هبطت، بسم الله بسم الله. هاي السلعة. السلعة هابطة بإذن الله. الله يبارك الله يبارك. سلعة يا خويا، شوف شوف. هاي السلعة نفس السلعة. خليهم يعقبوها، يعقبوا لي ونسكروا عليهم باه ما يخرجوش. دزوا دزوا. إذن 07 78 11 57 43، هذا الرقم تاع الصباح. زيدوا الرقم تاع العشية 07 72 70 81 10، الرقم تاع الليل. إذن خاوتنا متابعينا الكرام، بقاو معنا، تبعوا معنا دائما. صال منعاوي في الخدمة، تجي في حانوتك، ريح في حانوتك، تخدم، دير صفحة تاع صال منعاوي، تشوف صباح وعشية جديد. راه نعتوكم السلعة كي تكون حيه، نذبحوها نزيدو نعتوها لكم، نمركيوها نكاشيوها، نعتوكم الميزان تاعها. اللي يهمو الامر دائما يبقى يتبع معنا ويعيط لنا في الصفحة، رايحين نردوا عليه والطلبيه تاعو راح تلحقوا الباب حانوتو كيما حب الخاطر تاعو. المهم بعد شوية راح نزيدو نديرو لكم ال live عليها تشوفوها هي حيه لما نخلصوها. بقاو معنا غير تبعوا معنا، والسلام عليكم.